مصطفى مصطفى منبع الصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفاء كان في عطفه لليتامى دفا حن قلبي له فضى شوقا إليه ليس أرجو سوى شربة من يديه الصلاة عليه والسلام عليه للسماء ارتقى فأتى بالنقى وغدا وجهه نيرا مشرقا كان من عفوه حين حان اللقاء قال فلتذهبوا أنتم الطلقاء مصطفى مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفاء كان في عطفه لليتامى دفا حن قلبي له فضى شوقا إليه ليس أرجو سوى شربة من يديه الصلاة عليه والسلام عليه كان في هديه منهجا وسقا كانت تسعده بسمة البسطاء سيد في الكرم قمة في العطاء مصطفى مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفاء كان في عطفه لليتامى دفا مصطفى مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفاء كان في عطفه لليتامى دفا জাযাকাল্লাহু খায়রান সুবহানাল্লাহ ওয়া বিহামদি। কি অসাধারণ কথা, অসাধারণ বক্তব্য। আলহামদুলিল্লাহ। আল্লাহ সুবহানাহু ওয়া তাআলা আপনার কণ্ঠে আরও মধু ঝরাক এবং আপনি এভাবেই যেন দ্বীনের কথাগুলো আপনার কণ্ঠের মাধ্যমে বলে যেতে পারেন। আল্লাহুম্মা আমিন।